يلا صبايا رح نطلع ناخذكم معنا. جاهزة بلوسي؟ جاهزة. جديدة هاي جاهزة. هاي عن جد جديدة. جاهزة. تمام. كيف؟ نعم. استني نلف لهم الكاميرا. استني. أهم شيء بالصورة إذا ما طلعتي لفوق ما بتكون حبيبة الشمس يعني جاي بوجه الكاميرا. شفت علي هيك؟ أيوة. يلا جاهزين. يلا. بس ارفعي هاي هيك شوي. ايوه اشوف. ايوه في نمرة هون هيك. يلا يلا. للوس اي اشي بيعجبك بتاخذيه. انا عجبني هذا الطقم. امسكي امسكي امسكي، على فكرة حلو، قماشته كمان حلوة. ليلاس عجبتني هاي القطعة، تعالي شوفيها، هاي اللي ايدها عريضة. ايوه حلو. طيب روحي هناك برضو، هداك حلو. ايوه كتير حلو. اشوف ايده، ايده مش عريضة بس برضو في حركة بالايد. بس مش عريض زي هذا. لا قيسي الاثنين انت. تمام. انت اشتري عشان انا اشتري، اذا انت ما اشتريتي انا مش رح اشتري. يلا يلا قيسي. كتير حلوة، شو رأيك؟ كتير حلوة، في منها ألوان وزهري. حلو حلو. لا الأصفر عجبني أكثر. حلو. عجبتني هاي القطعة كتير. فكرتها تنورة. لا مش تنورة، بنطلون. بنطلون. حلو حلو. هي أول قطعة كتير حلوة. كتير حلوة بتجنن كتير حلوة. طبعا مع الترتيب، مع البلوزة بيضة مثلا. بلوزة بيضة مع مش عارفة الجينز هذا كمان حلو عليه. برضو جينز فاتح بيطلع حلو. كتير يعني حلو. كاملة. أنا أخذت قميصين للاس بدها تقيس لي إياهم. مش رح أقيس أنا، شوفي لي إياهم. أخذت الأسود وأخذت الأبيض. ليش؟ لأنه عندي قطع بالدار بدهم قمصان. أيوة يا كتير كتير حلو. كتير حلو، حبيت. حبيته مع بلوزة سودا زي هاي كمان. مع الصندل حلو. كتير حلو. يلا اللي بعده. ما حبيت. ولا أنا ما حبيت. افتح الباب. لا ما حبيت. ولا أنا. ما بعرف. عجبتني هاي القطعة كتير بس أصغر نمرة 40. حتى لونه. لا 42. لونه كتير حلو. ما في، متأكدة 36؟ لا ما في. في 36 بس اللون الخمري ما بدي. هذا أحلى بكتير. خلصنا الأواعي وبلشنا نجيب يعني شوية هيك شغلات. رح أجيب من هاي اللبنة. نعم نجيب عصير. بس إيش برأيك؟ اللي بدك إياه جيبيه. بدي أشوف. سألتوني صبايا عن الجبن اللي استعملته هذيك المرة للبيتزا. استنى أحكي لكم. هاي هاي نعم. إيش؟ ليه ما في من جوافة؟ طول عمرك من هاي النوعيات ما في جوافة. خذي جوافة إشي تاني. طلع جوافة اللي كنت أستعملها أنا قبل هاي، بس كنت أجيب الحجم الصغير أنا. الحجم الصغير مقطوع. هاي بتطول كتير عندي، بقدر أحطها بالفريزر. فإيش فصرت أجيب أنا القالب الصغير من هاي. تمام. شو بدنا كمان ليلاس؟ استنى شوي، رح اخذ من هذا. انا اخذت للاولاد الابيض اللي هو من هذا، اخذت لهم الابيض. هاي بالحبة الكاملة، فرح اخذ منه. شوفوا كمان بصل. لا مش بصل، شو دخل البصل؟ بس هاي اللفة يعني بدك تعمل لفات صغيرة، مثلا اللي اخذناه احنا حجم كبير، هاي لفات صغيرة. وهون برضو هاد ممكن نحشيها لحمة او جبنة ونقليها كلي او نشويها عادي. حلو. فاهمة؟ برضو. بس هذا هذا بالقمح، هذا اجيب لك لما تيجي المدرسة تاخذ منه على المدرسة. بشبع فترة طويلة على فكرة. اللي دائما بيكون بالحبة الكاملة. بشبع لانه في الياف. خلص بنجيبهم. تفرج. خلص تمام. بدي اخذ جمبري كمان. لا انا حبيت القسم. حبيتيه؟ اه. انا كمان حبيته. لا بعرفش لإيش هاي الصراحة. استني، بتسن السكينة اتوقع مسن. فكرت تومي. لا مش للتومة، حتى بتسنش السكينة. لا الصراحة مش عارف. هي بس انا اللي ما كنت. هاي للبطاطا اللي لاسق. لا ممكن جددوا الكمية شوي. لا مخلصات الزهرة بالعسل. هدول حلوين. هدول حلوين كمان. شو بدنا؟ بدكم حوايج؟ ناخذ من هدول. خذ اللي بدك اياه خذيه. بدي اخذ البان انا. سلتنا خليناها فوق تعبت اساسا. استنى هذا انا بحبه. نعم؟ اه بحبه. ايش بحب؟ بحبش الخل كله. لا ملح. فيش جيبي له ملح. ملح. فيش ملح؟ كاتشب، بحب في الكاتشب. كاتشب. وفي هسه لما ماشي يلا. يخلوا ملح هذا انا بحبه. ناخذ نسكافيه ولا في عنا؟ ما بعرف اذا بتكفي ولا لا. لا اسمعي، انت انه انا ايش؟ بس اللي بحب خل وملح، بابا بحب بس الملح. اساسا بابا بحبش الشيبسات. بلا. بس من جهة لا بحب البامبا محمد. بس لما يشم ريحة الخل بحبهاش. بتضايق منها. وجد بحبش الخل. وانت كمان. رح اخذ فلفل. طلع اخذت انا من فوق تشكيلة مخللات، ودورة اخذت، وكمان ايش اخذت إلاس؟ احلى كاسة عصير جزر العيون للوز.